السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ يا رب تكونوا بألف خير. ان شاء الله هعمل معاكم ديكور في منتهى الجمال تزيني بيه تسريحتك. ودي كده الحاجات اللي احنا محتاجينها: مرايه، والمرايه دي انا اشتريتها من محل اللي هو بتاع الازاز، رخيصه خالص مش غاليه. وبعد كده لولي، وجبت 4 حبات لولي من الكبير عشان اعملهم الرجول، وشريط للتزيين. واخر حاجه المسدس بتاع الشمع. ونبتدي الفيديو ونقول بسم الله. قلبت المرايه كده عشان اثبت فيها الرجول، وهحط على كل حبايه لولي كده شويه شمع، واثبتها كده في المرايه بالشكل ده كده. ولو عايزين لزق اقوى من كده ممكن تستخدموا اللزق اللي هو اسمه سوبر جلو، اللي انا استخدمته معاكم قبل كده كتير. ودي كده اخر واحده، وده كده شكلها. بعد كده عدلتها وهحط عليها كده شويه شمع، وهحط عليها اللولي كده من فوق. بكملها كده بالشكل ده. بحاول ان انا مخليش اي فراغات خالص ما بين كل واحده والتانية. بلزقهم في بعض عشان يفضلوا ماسكين جامد ما يفكوش تاني. ولو عايزين لزق اقوى من كده ممكن تستخدموا لزق اسمه سوبر جلو، انبوبه صغيره بتتباع ب3 جنيه ونص. ممكن تجيبوها من عند اي حد اللي هو بتاع البويات. انا هكملها كده كلها وهوريها لكم. وكده بعد ما عملتها، ده كده اول صف من اللولي. انا عايزه احط تاني صف عليه. احط برضو كده شويه شمع، بحط الشمع على كل واحده بالظبط عشان تبقى مظبوطه معايا بالشكل ده كده. وبعد كده هكملها وهوريها لكم. وكده بعد ما عملت الصف التاني، ده كده شكلها. كملتها كده كلها بالشكل ده. وبعد كده الشريط بتاع التزيين هحطه هنا في المكان ده. انا عايزه احطه على المرايه كده من بره. والشريط ده بيبقى عباره كده عن فصوص صغيره، انا اشتريته من محل اللي هو الخردوات اللي بيبيع الخيوط. هحطه كده في المكان ده على المرايه. هثبته بس الاول بشويه شمع. والزقه كده على المرايه. بلزقه على المرايه مش على الفصوص. واحط شمع كده. الجنب ده كده انا عملته معاكم، التلاتة التانيين انا هكملها وبعد كده هوريها لكم شكلها ايه في النهايه. ودي كده شكلها النهائي. اتمنى ان هي تعجبكم، وما تنسوش لو عجبكم الفيديو بتدوسوا على اللايك وتشتركوا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.